نائب رئيس مجلس الأمة، ضيوفنا الكرام، إنه ليسعدنا اليوم أن نرحب بكم جميعا باسم مدرسة عبد المحسن البحر، شاكرين حضوركم حفل عيد العلم لتكريم أوائل الطلبة في المدرسة. ولزاما علينا اليوم من خلال حفلنا هذا وبحضور السيد والضيوف الكرام الأفاضل أن نبرز دور التربية في النشء، إذ لم يعد خافيا على أحد ما للتربية بمفهومها الواسع ومضامينها العريضة من أثر وأهمية في حياة الأفراد والمجتمعات وتجددها. وليست التربية هاجسا إلهاميا كما يتخيلها البعض، وكما أنها ليست العصا السحرية التي يمكن أن تحقق بلمسة واحدة معجزات الإصلاح الاجتماعي وتخلق الأفراد المتكاملين، وإنما التربية مجموعة تكوينية من العمليات والفعاليات الإنسانية متصلة المراحل ووثيقة الارتباط بمكونات الفرد الداخلية وعوامل بيئية خارجية. وتعتبر التربية من ناحية أخرى عملية نمو شامل ومتكامل للشخصية الفردية، فالفرد ينمو وينضج متفاعلا مع عناصر بيئته الطبيعية والاجتماعية، من قابلية الفرد للتكيف ومساعدته على النمو المتكامل لنواحي شخصيته المختلفة، بحيث يحقق ذاته الفردية في إطار من الانتماء الإيجابي إلى جماعة إنسانية تتيح له استمرار التعلم واكتساب المزيد من الخبرات الحضارية لغيره وخير لتلك الجماعة على السواء. والآن ضيوفنا الكرام مع كلمة ناظر المدرسة الأستاذ الفاضل ناصر العصيمي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير من تعلم من ربه فكان خير متعلم، وعلم البشرية سبل الرشاد فكان خير معلم. السيد وزير التربية ووزير التعليم العالي الدكتور أحمد الربعي، السيد نائب رئيس مجلس الأمة، السيد محافظ الفروانية، السادة الوكلاء، السادة المدراء، الأخوة الضيوف، الأخوة الآباء والأمهات والأبناء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن اليوم يعد يوما متميزا من أيام هذه المدرسة التي أصبحت علما من أعلام وزارة التربية، يوم تحتفل به بتكريم نخبة من أبنائنا المتفوقين دراسيا للعام الدراسي 92-93. وبهذه المناسبة لا بد أن نقف على بعض الحقائق التي يجب أن نذكرها لأهميتها ودورها الفاعل خلال مسيرتنا السابقة. أيها الأخوة، إن التميز الذي برزت به مدرستنا لم يكن وليد صدفة ولم يكن ضربا من الحظ، إنما جاء نتيجة تفاعل وتماسك وحب جمع بين إدارة المدرسة ومدرسيها والعاملين بها. ولا ننسى الدور، وخاصة وأن وزارة التربية تسعى إلى ربط المجتمع بالتعليم، فأنشأت لجنة وطنية لدعم التعليم. ولا ننسى الدور المشرف لأهم هذه العناصر وهم الآباء والأمهات، فجاءت مجالس الآباء متتالية عاما بعد عام يرفض آخرها أولها، حتى اتسعت مشاربها وكثرت مواردها، فحققت مجالس الآباء بصدق وأمانة كل الإنجازات الاجتماعية والفنية والتربوية، وحققت المجالس نتائج مذهلة انعكست على العملية التعليمية وعلى سمعة المدرسة بإيجابية ملفتة للنظر. ولا يسعني بهذه المناسبة إلا أن أرفع كل الشكر والتقدير والعرفان لكل أب ولكل أم عززت دور المدرسة ماديا أو معنويا، كما أشكر وبشكل خاص الأمهات اللائي لم يقصرن معنا اليوم بما قدمناه لإنجاح هذا الاحتفال. ولا يفوتني أن أتقدم بالشكر الجزير إلى السيد محافظ الفروانية على دعمه وتشجيعه للمدرسة. أيها الأخوة، إن المدرسة قد أخذت تشق طريقها بين مدارس الكويت بفضل هذا التعاون وهذا الإخلاص المرتبط بحب الكويت والإخلاص لها. فنحن هنا نسعى دائما إلى تعزيز دور المدرس، حيث أنه يعمل واقفا وهو أساس العملية التعليمية،
فهو يسعى لبناء وصناعة الإنسان الكويتي الجديد، ولا نبخل عليه حتى يحقق مسيرة التعليم بالمدرسة. ولا أخفي عليكم بأن عدد المدرسين الذين رشحوا للإشراف الفني هذا العام بلغ 16 مدرسا. اعتذر عن الالتحاق بهذه الدورة 12 مدرسا، ودخل 4 منهم ونجحوا نجاحا باهرا وقد فازوا بهذه الدورة، ونحن نبارك لهم هذا النجاح، وندعو وزارة التربية إلى تثبيتهم في نفس المدرسة، وذلك لمعرفتنا بهم ومعرفتهم بنا وعلاقتهم المتميزة مع زملائهم، وحتى لا نخسر قوة فاعلة من قوة المدرسة. أيها الأخوة والأخوات، لقد بذلت المدرسة جهدا واضحا في تدريس اللغة الإنجليزية للصف الرابع الابتدائي، وقد كان الإقبال شبه كامل، وبلغ عددهم 153 طالبا، وهم مقبلون على الدراسة بشكل ممتاز. ولا أخفي عليكم بأن المدرسة قد فازت بالمراكز الأولى على مستوى المنطقة في التنس الطاولة، وبالمركز الثاني على مستوى الكويت في نفس اللعبة، وفي المركز الأول في كرة القدم، وبكرة السلة بالمركز الأول على منطقة الفروانية، وبمسابقة الزراعة أيضا بالمستوى الأول على مستوى المنطقة. وهذا جهد ننسبه للمدرسين القائمين على هذه المسابقات. كما فازت المدرسة بالمركز الأول والثاني بمسابقة القرآن الكريم، وحصلت على درجة الامتياز با بالموسيقى. أيها الأخوة والأخوات، لا يمكن أن تحقق المدرسة كل هذه الإنجازات إلا عندما وقف المجتمع معها وقدم لها يد العون، ولم يبخل هذا المجتمع على أبنائه، فكانت النتائج الإيجابية التي توجناها بتكريم أبنائنا المتفوقين هذا العام. أيها الأخوة، إن ما ستشاهدونه اليوم من مسرحيات ومن تمثيليات ومن مسابقات شعرية إنما هو جاء نتيجة لإثبات قدرات الطالب إذا أتيح له المدرس المتميز وأتيحت له الإمكانات المتميزة أن يبدع. وما ستشاهدونه اليوم هم طلاب الصف الثاني الابتدائي فقط. كل ما ستشاهدونه هو من أداء الصف الثاني الابتدائي الذي يقوم على تدريسه الأستاذ حمزة الخياط. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، نرى اليوم أمامنا صورة حية للمجتمع الكويتي الجديد بعد أن مرت هذه المحنة العصيبة، وبعد أن استفاد الجميع من أخطائه، وما يجب أن يكون عليه هذا المجتمع من ثوابت أساسية أهمها التمسك بعقيدته والعمل على تنشئة جيل مؤمن بربه ومدرك لقوة الإيمان والحق. والآن مع كلمة أولياء الأمور يلقيها الدكتور مرزوق الغنيم، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. سعادة الأخ الدكتور أحمد الرابعي، وزير التربية وزير التعليم العالي، أيها السيدات والسادة، أبناء الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن احتفالنا هذا العام بعيد العلم هو احتفال غير عادي، فنحن نحتفل اليوم بتكريم أبنائنا الطلبة المتفوقين بعد أن من الله علينا وعلى بلدنا الحبيب بنعمة التحرير وما أغلاها من نعمة. لقد أراد العدو محو هويتنا وتدمير بلدنا، مركزا على تدمير وتخريب ونهب وسرقة مؤسسات الكويت التربوية. حطم المدارس ونهب ما بها من أجهزة ومعدات وأحالها إلى ثكنات عسكرية وأماكن لاستخباراته، مستهدفا من ذلك كله وقف حركة التعليم في الكويت باعتباره الركن الأساسي والركيزة التي يعتمد عليها في تحقيق أهداف مجتمعنا وطموحاته وآماله. وها نحن اليوم نحتفل في مدرسة عبد المحسن البحر بعيد العلم، كما تحتفل مدارس أخرى بالمناسبة نفسها. وها نحن نكرم أبنائنا النابغين، داعين زملائهم الآخرين إلى بذل المزيد من الجهد والعطاء لتحقق الكويت بتفوقهم كل ما تصبو إليه من عزة ورفعة. أيها السيدات والسادة، لا أدل على أهمية العلم وتقدير العلماء عما ورد في كتابنا الكريم، إذ يقول الحق جلت حكمته ومع أول نزول الوحي على رسولنا الكريم: اقرأ
فأمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم بالقراءة وأمرنا بالتعلم حتى يتعلم الإنسان ما لا يعلم. فدعوة العلم والتعلم دعوة دينية أولا، وحضارية ثانيا، ومصيرية ثالثا. فلا بقاء لنا ولا تقدم إلا بخوض غمار العلم وإعادة بناء الإنسان القادر على فهم متغيرات العصر ومتفجرات المعرفة في أمل إلى مستقبل مشرق. أيها السيدات والسادة، بعد العدوان العراقي الذي ابتليت به الكويت، أصبح لزاما علينا جميعا إعادة الحسابات من خلال عملية تقويم شامل لكل جوانب الحاضر والمستقبل، استشراقا لمرحلة البناء وما ينبغي أن يتناوله التطوير، وخاصة في مجال التعليم، ليقوم البناء على أسس راسخة مستفيدا من التجربة المريرة التي عاشها شعبنا. ومن أجل ذلك فإننا ندعو إلى تضافر كافة جهود المدرسة والأسرة والمجتمع بفئاته كلها للنهوض بالعملية التعليمية بالكويت. فالتربية بمعناها الشامل تعني تحقيق النمو السليم المتكامل للفرد ومن ثم المجتمع، مع العمل على إيجاد وتهيئة فرص التكيف بينهما. فالمدرسة تعتبر نظاما خاصا من أنظمة التفاعل الاجتماعي، وذلك يعني أن مسؤولية المدرسة لا تشمل جميع الوظائف التربوية في المجتمع، ولكن غيرها من المؤسسات الأخرى لا بد أن تعاونها في تحقيق دورها الحيوي الهام. كما أن أي تغيير في المجتمع وفي أي منحى من مناحي الحياة الاقتصادية أو السياسية أو الاجتماعية يؤثر تأثيرا مباشرا في أهداف المدرسة منهجا ومقررا وكتابا ومدرسا. لذا وجب أن تكون العلاقة بين المدرسة والمجتمع وثيقة ووطيدة وقوية، وذلك من خلال العديد من الوسائل التي من أهمها تدعيم دور مجالس الآباء والمعلمين وتنشيطها بما يجعل المدرسة مركز إشعاع المجتمع، وذلك من خلال توثيق العلاقات بين المدرسة والبيت وبين الآباء والمعلمين والطلاب، والمشاركة الفعالة في إعداد تنفيذ البرامج التي تلزم لمساعدة المدرسة على القيام بدورها المنشود، ودراسة المشكلات العامة للطلاب ومشاكل البيئة التي تنعكس على المدرسة وما يقترح لعلاجها. كما يتأتى ذلك من خلال اللقاءات المستمرة التي تتم خلال الاجتماعات الشهرية مع أولياء الأمور للتعرف على مشاكل أبنائهم والعمل على حلها. تلك دعوة مخلصة وصادقة لمزيد من التعاون بين المدرسة والبيت والأسرة والمجتمع من أجل صالح أبنائنا صناع المستقبل. وفي ختام كلمتي فإنني أهنئ أبناءنا الطلبة المتنابقين وأدعوهم وزملائهم إلى مزيد من التفوق والتحصيل لترتفع راية الكويت خفاقة. اللهم ارحم شهداءنا الأبرار وفك قيد إسرارنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، أصر وزير التربية إلا أن يتحدث إليكم، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخ نائب رئيس مجلس الأمة الأخ صالح فضالة، الأخ محافظ الفروانية، الأخوة الضيوف، أنا ما أصريت على أني ألقي كلمة كما قال الأستاذ ناصر، بس قلت له ملاحظة بيني وبينه، قلت له والله وايد يطلب منا نلقي كلمات، ويبدو أنه دائما يعني يطلب منا نلقي كلمات في الأماكن الغلط، وما يطلب منا نلقي كلمات في الأماكن الصح. لهذا أعتقد يعني مناسبة من هذا النوع هي المناسبة اللي تستاهل أن الواحد يقول فيها كلمة. هذه حفلة أعتقد للتميز، ومناسبات التميز في الكويت مع الأسف قليلة. مناسبات المجاملات كثيرة لكن مناسبات التميز قليلة. هذه مدرسة متميزة بناظر متميز، بمدرسين متميزين، بأولياء أمور متميزين، وهذه هي المشكلة اللي تواجهنا في الكويت. مشكلتنا أن الكل يمر على المدرسة، كل يوم يمر يوم طوفة المدرسة هذه، بس ما يسأل شو موجود داخل هذه المدرسة. هذه المدرسة مختلفة، وسر نجاح هذه المدرسة هو موقف الناس من المدرسة، لأن إذا كل الكويتيين بيشيلون إيدهم عن مدارسهم ولا يدرون شو اللي يدور داخل مدارسهم ولا مستعدين يقدمون شيء لمدارسهم، فأعتقد ما في أمل بإصلاح التعليم، لأن التعليم بالأخير عملية مترابطة ومعقدة وصعبة ومي من